الجلسات الإيمانية والرحمات الربانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، أقبل علينا شهر رمضان ومضى جزء منه. نسأل الله عز وجل أن يتقبل منا ما مضى، وأن يبارك لنا فيما بقي، وأن يعيننا على استغلاله على الوجه الذي يرضيه عنا. يقول الله عز وجل: وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. وخير هنا أتت نكرة، يعني خير كثير في الدنيا والآخرة. ومن الخير الكثير هو الصحة والعافية التي تعود على الجسد بعد الصيام. أيها الإخوة، هذه الصحة والعافية والخير الكثير يعود على الصائم الذي يصوم كما أمر الله عز وجل وكما أخبرنا رسوله صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة والأخوات، في رمضان تكثر العادات الغذائية السيئة التي لا أظن أن أحد يجهلها، مثل تناول السكريات بشكل كبير جدا، خصوصا مع وجبة الإفطار. فينبغي لنا أن نقلل منها، وأن يقتصر الإفطار على ما ورد في سنة النبي صلى الله عليه وسلم: تمرات وقليل من الماء، ثم نذهب للصلاة ونعود لإكمال الإفطار. أيها الإخوة والأخوات، رمضان يعلمنا ويدربنا كيف نتغلب على شهيتنا ونأكل فقط في الوقت المحدد. فلا بد أن يكون رمضان بوابة نعبر منها إلى صحة وعافية في بعد رمضان، لنكبح جماح شهيتنا ونأكل فقط ما نحتاج إليه. أيها الإخوة والأخوات، من المهم جدا ألا يأتي الإفطار والجسم متعب جدا وجائع جدا، فإذا حصل فإن الصائم يتناول كميات كبيرة من الغذاء لا يحتاج إليها. فلذلك سن النبي صلى الله عليه وسلم تأخير السحور حتى نتمكن من مواكبة الصيام حتى الإفطار. ويأتي الإفطار والجسم يحتاج إلى الطعام، لكن ليس به جوع شديد جدا. تجنب الأغذية المحفوظة والمالحة في وجبة السحور، مثل المخللات والجبن والزيتون والحلويات المركزة، لأن مثل هذه الأطعمة تسبب العطش الشديد أثناء النهار، كما أنها تؤدي إلى سوء الهضم. أيها الإخوة والأخوات، ينبغي أن نشرب كميات جيدة من الماء، لأن رمضان يأتي في فترة الصيف. علينا أن نأخذ قدرا جيدا من الراحة والنوم، خصوصا في الليل. وعلينا ألا نبالغ في الطعام الذي يحتوي على كميات كبيرة من الدهون الحيوانية والدهون المشبعة، وأن نبتعد قدر المستطاع عن المقليات، لأن المعدة تكون خاوية وخالية فترة طويلة، ثم تأتي المقليات والأطعمة التي بها زيوت، فتؤدي إلى تهيج المعدة وإفراز كميات كبيرة من الأحماض التي تؤدي إلى آلام المعدة. ونحاول قدر المستطاع أن نشرب كميات من المياه والسلطات قبل أكل الوجبة الرئيسية، حتى تأخذ حيزا من المعدة ونشعر بالشبع مبكرا. من الأشياء المهمة التي ينبغي أن تعمل في رمضان وغير رمضان هو مضغ الأكل ببطء، وهذا يؤدي إلى الشعور بالشبع مبكرا، بينما الأكل بسرعة يؤدي إلى تأخر الشعور بالشبع وتناول كميات كبيرة من الطعام. أيها الإخوة، لابد من المشي بمعدل 5 أيام في الأسبوع على الأقل، وبذلك يحصل توازن بين كمية الطعام الداخل للجسم وكمية الطاقة المخرجة من الجسم. المرضى الذين يعانون من أمراض لابد أن يستشيروا أطباءهم في كمية الأدوية ووقت الجرعات في رمضان عن غير رمضان. علينا أن نهتم بصحة أسناننا في رمضان بالسواك وبالفرشاة والمعجون. تناول العسل وبكميات معقولة يرفع مستوى السكر في الدم بشكل تدريجي، فيساعد على الصمود والحيوية خلال نهار رمضان. وفي السحور تناول سكريات ذات استهلاك بطيء كالعجائن والأرز، وتناول الخضروات لتسهيل عملية الهضم، وكذلك بعض الفواكه والألبان ومشتقاتها. لا تكثر في تناول المياه قبل صلاة الفجر مع وجبة السحور، وذلك لأنه يؤدي إلى اضطرابات في المعدة ويؤدي إلى الشعور بالتخمة. احرص على النوم المبكر، وأن يأخذ الجسم كمية كافية من الراحة والنوم، خصوصا في الليل. لا تبدأ فطرك
بشرب المنبهات كالشاي والقهوة والنسكافيه والبيبسي، واستبدلها بمشروبات مفيدة والعصائر الطازجة عموما. ختاما أيها الإخوة والأخوات، الإرادة هي جوهر النجاح والتغيير، ولأن شهر رمضان هو شهر الكرم والجود، فدائما ما تكون أجواؤه مناسبة لتأصيل الأفكار أو تغيير العادات السيئة، فاقتنص هذه الفرصة الذهبية وابدأ من الآن في تغيير عاداتك لتكسوها بلباس التميز، مستعينا ببركات الشهر الكريم بعد الله عز وجل. ونسأل الله عز وجل أن يتقبل منا ومنكم ويبارك لنا ولكم في الشهر الكريم. والرحمات الربانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية، والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية.